اصطاد اخطبوط يا جدعان. اخطبوط. شايفين يا جماعه ماسك ازاي في الخيط بتاع الصناره؟ سبحانك يا رب. شايفين يا جماعه رجوله؟ سبحانك يا رب. ده يا جماعه عليه قلبين وثمان رجول. سبحانك يا رب. سبحانك. اوعى يلا. بيبخ ميه يا جماعه، بيبخ ميه. اهو. انا اهو مساء الفل عليكم. الساعه 4 الفجر في الامارات يا جماعه. 4 الفجر على بحر عجمان الزورة. لايك بقى للاخطبوط الجميل ده. ايه رايكم؟ ليلتكم زي العسل وجمعه مباركه على الجميع ان شاء الله.